لأن هذا الشخص يلا تكلمت عنه وقلت بأن هذا السيد راه من عائلتي، راه لا يمكن أن يأتي بباطل. وإذا بهذا الكهنوت عنده شي واحد راقي في سيدي مومن، واحد شي براهش تما، واحد شي سلاقط، وهذا المحل كيرسل ليه الناس، هو هذا المعدنوسي كيرسل الناس لهذا المحل يعملوا لهم الرقية والحجامة والسحر والضحك على النساء. هذا واحد شي براهش تما في سيدي مومن في الجوهرة. هادو هما اللي جاو عنده مع مراته، عبر مراته هما اللي قنعوه يرد على فايد، لانك انت اللي كتقدر عليه، وكيظن بانه راه عالم. السيد حافظ طالب مع الطلبة ديال مراكش، جا كيصلي بالناس الجمعة، تصدق عالم. او وقتاش درستي العلم؟ وقتاش دخلتي الجامعة؟ ما عندك شهادة ابتدائية، ما عندك بكالوريا، ما عندك اجازه، ما عندك ماستر، ما عندك دكتوراه، ما درستي في الجامعة. من الحبال ديال الحصيرة في مراكش جيتي للدار البيضاء تضحك على عباد الله، تكتب السحور، ودابا وليتي عالم. الشيخ المعدنوسي راه خاوي، راه سطل، بلا ما نطولوا، راه الدكتور فايد هذا. انا رديت عليه لانني مراكشي وهو مراكشي، وكيعرفوا هذا الحجر، وريتو شكون انا. انا عندي نسب واصل، وهو ليس الاصل له، ولا يقولنا ولد من، شكون هو، شكون بوه. يجيش واحد مضر ويجي يضحك على الناس الكبار. لا، انا جامعي، انا جامعي، ما يقدرش عليا المعدنوسي، ما يقدرش، لا يقدر. المعدنوسي مالف بالعقيقه والنعي الموت، كيضرب الكسكسو وكيعيش بالمكرومات، ما كاينش حتى حاجة، كيعيش بالمكرومات. كتجيه الخضرة، كيجيه اللحم، كتجيه الفواكه، كيجيه الكسوة، كيتخلصوا ليه العمرة، كيتخلصوا ليه الحمام، كيخلصوا ليه المازوت، شاري ليه بنقصر، دابا بنقصر بالنقش الفاسي، الزليج البلدي بالنقش الفاسي. انا ما عنديش قصر، انا ولد الخبز والبراد، ولكن لا اقهر. انا ابن فلاح ولكن لا اقهر، والله لا يقدر بحال هاد، لا اقدر. يعني الناس مكبرين به، كيصليوه راه في المسجد في الدار البيضاء، وردوه عالم ونفخوه. رجع لتحت، رجع سيادك، احترم سيادك، احترم سيادك. الجامعيين احترمهم، الناس قراو وداروا الجامعة، حضروا مؤتمرات يعني فطاحله العلم. هذه تجي انت بارك لي على الحصيرة وزاد ستيلو وتبدا ديك الهضرة مراكش ديال النكات، والله ما تنفعك مع فايد بالله. مازال نزيدك، مازال نزيدك، مازال عندي معلومات ديال السحور وديال درب عمر والمسائل، مازال عندي. دابا ملي جبدتي الوحل وجبدتي الغيث وضحكوا عليك البراهج ديال سيدي مومن، هو قد بها والله تنبهدلك بالله ونغسلك غسيل، نبهدلك مزيان. انا قلت لك انا ولد من؟ انا ولد واحد الحجر، ولد الحفيد ديال الحاج عبد الرحمن اللي عندو القلاوي. نحن عندنا اصل وعندنا قوة وعندنا وطنية وعندنا حب التراب بدون ما نتزلفوا بلا كريمة. حنا نصرنا الملكية في عهد محمد الخامس وجديت عدم. منين جيتي انت مضر؟ بعد ما عرفناك منين جاي، من رحامنا ولا من شيشاوه. الناس ما بغاوش يحشموا، يعني الناس ما بغاوش يحشموا، احتقرونا حتى لواحد الدرجة. والله اللي شديتو تنصلخو بالله. ومازال المحكمة، مازال المحكمة غادي نجر هذوك البعابع هذوك، غنجرهم يتصنت لهم البوليس. الناس ما بغاوش يحشموا، ما بغاوش يحشموا، ما بغاوش يحشموا، ما بغاوش يحشموا. جيران الدكتور فايد، هذا اللي قال لكم جار الدكتور فايد اللي نسميه راجل ووالده امه، يقول انا فلان وكنت جارك، ها فين ساكن؟ انا ما ساكنش في هذاك الدرب اللي قال، يقول سميتو انا فلان وكنت جارك. هادو هما الرجالة، ماشي الو انا كنت جارو وجيرانو. انا جاري كان عندي واحد في البحرية الملكية، وجاري كان عسكري اللي على اليمين من هنا كان غير الشارع، ورايا كان واحد في الامن، وواحد كان في الخزينة، في الخزينة. هادو هما جيراني اللي كنعرف، كلهم ناس طيبين، كلهم كيصليو. والله يستحياو هاد الناس هادو، يحشموا، حشموا هاد الناس، يحشموا. حنا الى حد الان حنا مازالين حشمانين، حنا مازالين حشمانين، حنا مازالين حشمانين. يحشموا عباد الله، يحشموا، راه حنا قادرين عليهم، راه قادرين نطحنهم، راه نهرس لهم ضلعتهم. ما لا يظنوا بان راه فايد غتوقع عليه شي حاجة، ولا راه غادي يغلبوه، ولا راه غيقضيو عليه، راه ما يظنوش. ما عدا لو لقيت الله، ما عدا لم تدفنوني فقط. هاد المسائل هذه راه والله لن اتراجع، ويعني كلما نبح وكلما غنزيد نصعد حتى نسد لهم المحلات. حتى مالين الصيكوك ممنوع يبيعوا الصيكوك في الزنقة، حتى مالين ال dessert ممنوع يبيعوا ال dessert في الزنقة، بغاو على القانون. وممنوع يبيعوا القهوة على جنبات الطرق، وممنوع يبيعوا الصيكوك على جنبات الطرق، ممنوع في القانون. غنسد لهم الاماكن، غنسد لهم رزقهم. لأنهم يعيشون من الحرام ويعيشون من الكذب والنصب والاحتيال على المواطن. ها هما ينبحوا في اليوتيوب وأنا غنصعد من الجهة الأخرى، قد ما نبحوا قد ما نقطع عليهم القوت. وما زلنا الآن، ما زال الأمور غادا تمشي لمستويات عالية. دابا الجامعة المغربية لحقوق المستهلك دخلت على الخط، وعندنا الخريطة ديال الرقاة اللي ما عندهمش ترخيص، وما عرفتش أنا هاد السلطات علاش هاد الناس خدامين تيكذبوا على الناس، سامحين للنصب والاحتيال. الجماعات المحلية سامحة للنصب والاحتيال، المهم يوجدوا رسوم لأن يقدروا يجروا القانون. الرقاة ليس لهم ترخيص، والقانون المغربي لا يرخص لهذه المهنة، لا يعترف بها. العشابة ما عندهمش ترخيص من l'ONSSA. حنا درنا الدورة وسولنا الناس في كل المدن، الهاتف كاين، عندنا الأصدقاء وعندنا حبابنا وعندنا الحمد لله. الدار البيضاء النحالة ديال فم الجمعة في أزيلال عطاوني شحال من طون باش نوريكم، يعني راه كاين الصالحين في هذه البلاد، انا ما خدامش بوحدي، كاينين المغاربة احرار، كاينين المغاربة اللي غاديين يعاونوا ان شاء الله. وعندي يعني التفاصيل ديال العيالات اللي تكرفصوا عليهم بالرقيه. ولا كنتو قاعدين تدخلوا للحرب ودخلوا ليها، واللي عنده السقف من الدجاج ما يضربش الناس بالحجر. راه حصينا المساجد في المنطقة الجنوبية بسوس ومنطقة بني ملال في الجبال، وحصينا منطقة الشاويه وحمر وعبده الشيادمه رحامنا، حصينا منطقة فاس مكناس السايس والريف، حصينا دوك المساجد اللي كيحفظوا القران والاطفال اللي اغتصبوا. عاد الامور غادا تاخذ من حق قانون دولي، والجمعيات حقوق الطفل غادا تدخل على الخط، ونشوفوا هذوك البنيات اللي تغتصبوا سكتوا، نشوفوا هذوك البنيات اللي ما مسجلينش في المدرسة. امور ان شاء الله غادا، حنا دابا كنسرعوا عشان الدخول المدرسي ان شاء الله، باش الدخول المدرسي كل شيء اطفال المغرب يكونوا مسجلين في المدرسة، والا وزير التعليم يتحمل المسؤولية. يجب على جميع الصغار اللي في سن التمدرس يكونوا مسجلين بالمدرسة بالمملكة. ووزير التعليم يجب ان ينتبه، لان عندنا اكثر من مليون ضيعه، مليون ما مسجلاش، والديهم ما سجلوهمش، لان قال لي مدارس الكفار الكهنوت. هاد البنيات وهاد الاطفال هادو ما يظلموهمش، هادو يتسجلوا في المدرسة. ما بغاش يسجلها في المدرسة يخرج من المملكة، قلب على شي بلاد، شوف قندهار ولا باكستان ولا افغانستان، يمشي السعودية ولا يمشي لايران، المهم يخرج من عندنا. سجل البنت والولد ويعني مرغم بالزمن ويسجلوا. شي الكلام ديال صحابي غادي يجيب علينا ذاك الكلام ديال عود الاراك، ولكن المواطن شوية يعاون، راه بلادنا هذه المواطن يعاون شوية، يعلم السلطة بان لي شي حاجة. هما الان دابا هذيك الادارة التراب الوطني، وتحية لهم وشكرا لهم، لان الناس مخلين وليداتهم وكيسهروا على التراب الوطني وكيسهروا على امن الناس وكيسهروا على هذا، والا هذه الخلايا الارهابية كره عملت لنا مشكلة في المملكة. هادو بعدا تحية لهم، لاننا كنعرفوا بانهم مخلين وليداتهم ومخلين ازواجهم وخدامين 24 ساعة على 24 ساعة، وكنعرفوا يعني الجهد اللي كيعملوا، جزاهم الله خيرا على هذه البلاد. هذيك هي العبادة، والله هذه هي العبادة، والله هؤلاء يعني جزاؤهم الجنة، كيسهروا على امن المواطن وروح المسلم، روح المسلم، يحفظون ارواح المسلمين. ها هما الان لقاو القبض على 50، لقاو القبض على 50، راه ما كايناش على 50، راه كاين اكثر. وهاد الناس هادو ما كيذكروهمش، الناس ما كيدعيوش معاهم، ما كيديروش لهم الدعاء الله يحفظكم ولا الله يعاونكم ولا بارك الله فيكم ولا جزاكم الله خيرا على هذا الوطن ولا جزاكم الله الجنة، لانكم تحفظون ارواح الناس. هادو ما كنذكروش العمل ديالهم، كنذكروا غير العمل ديال هذوك الفقعاصه اللي في خطبه الجمعة. واحد الفقيه اليوم، لكن الناس خدامين مساكن مخلين وليداتهم وخدامين ليل ونهار. اللي قدم شي حاجة لهذه البلاد هذه الله يجازيه. لكن السلطة الان راه حتى اعوان السلطة والقياد والباشوات الان راه خدامين، وليس الناس ما عارفينش الامن شنو هو. راه الامن هو كل شيء، الامن هو كل شيء. ينعدم الامن وغادي تشوف دابا هذاك بولحية اش يعمل لك.